بسم الله الرحمن الرحيم. في المحاضرة دي إن شاء الله هناخد الفارماكولوجي اوف كاف والتريتمنت اوف تي بي. طبعا موضوع الكاف ده موضوع مهم جدا جدا، لأن هنتعامل معاه كتير وهنتعرض له كتير، سواء أي حد هينزل في صيدلية، سواء حد بعد ما تخلصوا وتشتغلوا جي بي، سواء حتى في البيت. في ناس كتير بيجيلها كاف، سواء بقى بأنواعها، وهنعرف بقى إيه هي الكاف وإيه هي أنواعها وإزاي نعالج الكاف. كل ده هنعرفه ده في المحاضرة دي إن شاء الله في الفارماكولوجي اوف كاف. الأول كده نركز مع بعض في الدياجرام ده، كده نرسم صورة في ذهننا وبعد كده نرجع للكتاب مرة تانية. عندنا القاف ده عاوزكم تعرفوا عنه شوية حاجات كده مهمة تركز عليها. عندنا القاف ده أول حاجة سيمتوم مش كوز، يعني عندنا القاف ده عبارة عن عرض وليس مرض. يبقى أنا دلوقتي أدور لما ألاقي قاف في الأول أدور على السبب، سبب الكحة إيه، وخصوصا لو كانت اللي هي برودكتيف كاف او اللي هي ويت كاف اللي احنا بنقول عليها كحه بلغم. نشوف ايه السبب بتاعها ونعالجه، ولو عالجنا السبب تبعا للكاف هتتحسن وهتكون كويسه جدا. وممكن ندي معاها برضو ادويه من ادويه الكاف هتساعد برضو في الموضوع. دي اول نقطه. تاني نقطه، عندنا الكاف ده بروتكتيف ريفلكس في الاساس، يعني هو بروتكتيف ريفلكس، حاجه بتحمينا، ريفلكس بيحمينا. ربنا خلقه فينا علشان لو اي فورين بودي دخل للاير واي بتاعنا، اي فورين بودي دخل على اللنج موجود جوه في البرونكيول او حتى وصل الفيولاي او غيره، على طول الكاف ريفلكس يشتغل يجي طارد الحاجه دي بره. فلما يطردها بره يتن الاير واي مفتوح ونضيف دايما، وده يساعد عمليه الاكسجينيشن والكلام ده كله. يبقى احنا عندنا الكاف اول حاجه انه نعرف ان هو بروتكتيف ريفلكس، تاني حاجه ان هو نعرف انها سيمتوم وليست كوز. عندنا بقى دلوقتي الكاف ريفلكس ده بيحصل ازاي. عندنا هنا في ريسبتور، والريسبتور ده موجودة في البرونكيولز، او لو حصل اي اريتيشن، لو موجود اي ميوكس، موجود اي فورم بودي بيحصل لها اريتيشن. الاريتيشن ده يبعت امبلس تمشي عن طريق الافرنت نيرف، تيجي واصلة للسنتر بتاعها اللي موجود في المظلة اللي هي اسمها كاف سنتر. الكاف سنتر على طول يجي باعت اشاره ريفلكس بالافرنت نيرف على طول للمصل الاكسبيراتوري ماسل، المصل اللي احنا بنستخدمها في الفورسد اكسبيريشن. على طول بقى لما نضغط من بره كده نقوم مزودين البريشر موجود في اللنج. لما نزود البريشر موجود في اللنج مش كده وبس، احنا بنكون قافلين الجلوتس هنا. لما نقفل الجلوتس ونضغط هنا البريشر هنا يكون عالي ولا قليل؟ يكون عالي جدا. لما يعلى ونيجي فاتحين الجلوتس مره واحده الهواء اللي موجود هنا يجي خارج بسرعه. لما يخرج بسرعه لو في اي فورم بودي، في اي ميوكس هنا، يجي خارج مع الكف، وبالتالي كده نكون حمينا الاير واي من اي اوبستراكشن او اي حاجه تكون موجوده في الاير واي. دلوقتي انا لما يجي لي بيشنت عنده كف، في سؤالين مهمين لازم اسالهم له. اول سؤال اقول له الديوريشن، من امتى الكف دي عندك. تاني سؤال اقول له نوع الكف دي. ليه اساله سؤال الديوريشن وليه اساله سؤال النوع؟ اول حاجه الديوريشن هتحدد لي اذا كان الكف دي لها سبب معين احنا ممكن نعرفه، زي مثلا لو كانت اقل من 3 اسابيع بنقول عليها اكيوت كف، لو اكتر من 8 اسابيع بنقول عليها كرونيك كف، لو اقل من 3 اسابيع بتكون اكيوت، وغالبا بيكون السبب upper respiratory tract infection. فاحنا نعالج الانفكشن ده وندي معاه حاجه للكف، على طول هيتحسن البيشنت والكف هتروح من عنده. لو كانت بقى كرونيك يبقى على طول في سبب خطير في الحاله دي. ممكن يكون ازمه زي اللي خدناها في المحاضره اللي فاتت، برونكيال ازمه بيكون معاها كف. ممكن برونكيكتيزيس ده بيكون عنده مشكله في البرونكولز، بتكون حصل فيها بسبب الانفلاميشن، كروك انفلاميشن بتكون واسعه والسكريشن بتتراكم فيها. عندنا السي او بي دي اللي هي الكرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز، بيكون معاها كف. الجيرد اللي هو عنده ارتجاع، اي حد عنده ارتجاع او اي حد جاله حموضه كتير ممكن تنديوس الكف. ممكن هيموبسيس يعني كف اوف بلاد، لو اي حاجه عملت انجري بقى في بلاد موجود هنا هينديوس الكف وهيطلع سبيوتم معرق بدم. ممكن يكون دراج انديوس كاف زي الايس انهبيتور، اخدناها في المحاضره اللي فاتت وقلنا ان الايس انهبيتور بتعمل ايه. الناس اللي ذاكرت المحاضره اللي فاتت بتزود الليوكوتراينز، الناس اللي عرفتها دي ناس مركزه معانا. يبقى الحاجات اللي بتزود الليوكوتراينز، وقلنا الليوكوتراين ده بيعمل برونكو كونستريكشن وبيعمل انفلاميشن فبينديوس الكف، بيعمل دراي كف. عندنا البيتا بلوكر ديت من الحاجات اللي هي اصلا ممنوعه في البرونكيال ازمه. ليه البيتا بلوكر ممنوعه في البرونكيال ازمه؟ ممتاز، عشان قلنا البيتا لما بتتقفل بيحصل برونكو كونستريكشن، فما ينفعش نستخدمها مع البرونكيال ازمه. يبقى كده اول سؤال عرفنا الدوريشن وعرفنا الاسباب كمان. يبقى هي الكوزز اوف كف عندنا هو ادي سبب 2 3 4، وعندنا حوالي 7 اسباب. طبعا في اسباب كتير جدا بس دي اشهر الاسباب ودي اهم الاسباب اللي احنا نركز عليها. عندنا بعد كده ايه هي التايب اوف كف. ممكن تكون دراي، ممكن تكون ويت، ممكن تكون كحه ناشفه، ممكن تكون كحه بلغم. الكحه الناشفه ديت لها علاج
والكحة البلغم لها علاج تاني خالص، وما ينفعش نبدل ده مكان ده. عشان كده لازم نركز كويس جدا نعرف الكحة ديت ناشفة ولا ببلغم. لانها لو كانت دراي كف في الحالة ديت انا عاوز اوقف الكف ريفلكس، اروح بقى ادي حاجة تشتغل على البريفرال، تعمل بقى هنا تهدي الريسبتور اللي موجودة هنا، او ادي حاجة حتى تقفل السنتر، فبالتالي كده هوقف الكف. يبقى كده ده بيكون سبب اريتيشن، بوقف على طول ادي حاجة انتي تصفز، والعيله ديت بتوقف الكف ريفلكس سواء بتشتغل بريفرال او سنتر وزي ما هنعرف كمان شويه. اما بقى لو كانت ويت كف، في هنا في الحاله ديت ميوكس بيخرج مع الكحه، في الحاله ديت انا لازم اساعد الجسم ده في الحاله ديت الكف حاجه بروتكتيف ريفلكس، قد حاجه ميكوليتك تداوي البلغم عشان يخرج بسهوله، او قد حاجه طارده البلغم الاكسبكتورانت فتطرد البلغم، وبالتالي لما اطلع البلغم واطلع الحاجه ديت الكحه طبيعي هتهدى ولا مش هتهدى؟ هتهدى. طب خلينا نجرب كده ندي الحاجات دي في الدراي كف، وادي الحاجه دي في الويت كف. لو عطيت في الويت كف الانتي تصفز ايه اللي هيحصل؟ هوقف الريفلكس، وبالتالي كده السكريشنز هتخرج ولا هتتراكم؟ هتتراكم تتراكم تتراكم، فالانفكشن يزيد ويحصل مشكله كبيره جدا. وفي الحاله ديت بسبب ان انا اخترت اختيار خاطئ اللي عطيت الانتي تصف في حالات الويت كف. طب لو عطيت الميكوليتيك او الاكسبكتورانت في الدراي كف ولا هتعمل اي حاجه، والكف هتنيه شغاله ومش هتقف. يبقى انا كده لازم احدد نوع، عشان تحديد نوع الكف هيساعدنا في اختيار الدواء المناسب وبالتالي اعالج الكيس. يبقى عندنا دلوقتي ايه الديفينيشن اوف كاف؟ قلنا الكاف ده عباره عن بروتكتيف ميكانيزم. ايه اللي بيحصل فيه؟ ده بيحصل فيه فورسد اكسبالسيف مانوفر، بنطلع الهواء تحت ضغط عالي اجينست الايه كلوزد جلوت زي ما قلنا، وبالتالي بيطلع تحت ضغط فينظف لو في اي فورم بودي يخرج من مع الهواء اللي طالع بشده ده. قلنا عندنا الكف ريفلكس. الكف ريفلكس ده قلنا عندنا فيه ريسبتور، لو حصل لها اريتيشن بقى سواء ميكانيكال سواء كيميكال، سواء حصل اريتيشن في حالات الجلد الريسبتور دي لو كانت حوالين الاسوفيجاس او الديافرام او حتى الاستومك، كل الكلام ده هيعمل ايه؟ هيعمل استيميوليشن للريسبتور، تيجي مطلع امبلس اشارات كهربيه تمشي عن طريق الافرنت نيرف للسنتر بتاعها اللي هو كف سنتر اللي موجود فين؟ موجود في المظله. موجود في المظله يجي مطلع على طول اشاره بالافرنت نيرف، تيجي واصله للاكسبيراتوري ماسل، تيجي عامله الريفلكس ده اللي احنا قلنا كاف ريفلكس وعرفنا من بعض، وده طبعا تحت الايفكت بتاع الفيجاس نيرف. عندنا بقى الكوزز اوف كاف، قلنا احنا كنا مقسمينها تقسيمه كده عشان ككلينيكال يعني عشان تكونوا فاهمين وتكونوا مطبقين الموضوع. بس هنا هي جاب لنا الاسباب عموما اهو، قلنا الازمه، قلنا البرونكيكتيزيس، قلنا السي او بي دي، قلنا حالات الجرد، قلنا حالات الابر اير واي كاف سيندروم او الابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن، قلنا الهيموبسيس وعرفنا ده اللي هو كاف اوف بلاد، وقلنا كمان الدراج انديوزد كاف زي الايس انهبيتور وعرفنا انها بتزود ليوكوتراين، قلنا البيتا بلوكر وعرفنا انها بتعمل برونكو كونستريكشن. عندنا الكاف تايبس بقى، قلنا في دراي وقلنا في ويت. قلنا ليه مهم ان احنا نعرف التايب بتاع الكف؟ قلنا لانها لو دراي هنستخدم انتي تصف، اما لو ويت في الحاله دي هحتاج ان انا اساعد الجسم سواء بميوكوليتيك او اكسبكتورانت، فبناء على تحديد نوع الكف هيحدد نوع التريتمنت. ونبدأ مع بعض يا دكاترة بأول حاجة الأنتي تصفز. الأنتي تصفز دي بنستخدمها مع أي نوع من الكف؟ قلنا بنستخدمها مع الدراي كف، قلنا يا إما حاجات بتشتغل بريفرال على الريسبتور يا إما حاجات بتشتغل سنتر على السنتر أو الكف سنتر نفسه. الحاجات اللي بتشتغل على الريسبتور بتعمل ايه على الريسبتور؟ طبعا بتهدي الريسبتور، بتمنع الاستيميوليشن بتاع الريسبتور او بتقلل الامبلس اللي خارجه من الريسبتور. طبعا تحت كل الحاجه ديت هنعملها بميكانيزمات مختلفه. كل الميكانيزمات في الاخر عاوزه تهدي الريسبتور، سواء اخليه يشم بخار اللي هو ستيم انهاليشن، وده من امن الحاجات اللي ممكن تحصل، ان هو يعني كمان بعض الحالات مش بنحب ندي فيها كف ندي فيها ادويه، فافضل الحاجات اللي هو ممكن ندي ستيم انهاليشن يشم شويه بخار بس كده، البخار ده هيدخل يهدي ويلطف الريسبتور فيقلل الامبلس فيوقف الدراي كف اللي عنده دي. وده بنبدا ممكن ندي معاه ندي حاجه اللي هي مينثول او ندي حاجه تنكشر بنزون. الحاجتين دول بتدي ريحه زي ريحه النعناع كده، ريحه كويسه، هي مش بيكون ليها تأثير في حد ذاتها، ولكن لما بنحط على البخار ريحة كويسة هياخد نفس أعمق وهيشم أكتر البخار ده بطريقة كويسة، فهتساعد الموضوع أو هتساعد البخار إن هو يقوم بالوظيفة بتاعته. عندنا بنزويتس، عندنا الديمالسنت. الديمالسنت دي حاجات ملطفة زي بالظبط كده الأوينتمنت، زي عارفين المرهم لما يكون فيه جرح ونحط المرهم على الجرح ده بيلطف الجرح كده ويهديه، ده نفس الفكرة كده بتبقى حاجة ديمالسنت ديت زي الهاني مثلا او ليكورز. الحاجات دي كلها بتهدي
الريسبتورز اللي موجوده هنا دي كده وتلطفها، فهتقلل الامبلس اللي خارجه منها، وبالتالي تهدي او توقف الكاف ريفلكس. عندنا بقى بعض الادويه قويه جدا بتشتغل على السنتر نفسه، بتروح تعمل سبريشن للمضله، ليه؟ توقف الكاف سنتر اللي موجود في المضله. عندنا اول حاجه الاوبيويد انتي تاسيفز، والاوبيويد ديت اللي هي المخدرات. هنقول ايه؟ احنا هندي الناس مخدرات عشان توقف الكحه. نقول لكم بقى حكايه الموضوع ده. يعني من زمان في القرن ال19 كده كان طلعوا اول علاج للكحه او حاجه توقف الكحه، وكان قوي جدا. كانوا عارفين هو مين؟ الهيروين. عارفين الهيروين دلوقتي حاجه اصلا لا تعتبر دراج، يعني حاجه مخدره وبيحصل لها ادكشن. وقعدت حوالي من 10 ل 15 سنه الناس بتاخد الهيروين عشان يوقف الكحة. طبعا دول كانوا احلى 10 15 سنة على البشرية، كل الناس كانت بتاخد ادوية الكف وتعمل دماغ. طبعا بعد كده عرفوا ان الادوية ديت فيري بتعمل ايفوريا وفيري يحصل منها ادكشن، فاتشالت من السوق كلها. جبنا بعدها حاجة شبه العيلة ديت او شبه المورفين، بنقول عليها الكودين. الكودين ديت حاجه مشتقات، يعني مش بيحصل منها ادكشن الا في الجرعات الكبيره، بس برضو اتسحبت من السوق لان الناس لما كانت بتاخدها بجرعات كبيره، ودي مشهوره حتى الان، يعني ممكن يحصل منها ادكشن او كده. وعندنا الهيدروكوين، كل الكلام ده اتسحب من السوق. عندنا اوبيود الايزومرز بقى، حاجات اللي هي موجوده دلوقتي خالص، اللي هي الديكستروميثورفان. هاتوا اي دواء كحه يا جماعه هتلاقوا مكتوب عليه الماده دي، ديكستروميثورفان. دلوقتي الادويه اللي موجود فيها ديت بتشتغل بنفس الميكانيزم، انها بتروح على السنتر وتقول له كده شكرا، وقف عندك، وقف الريفلكس ده، احنا مش محتاجين الكحه دي في حاجه، فتهدي الكف اللي موجوده. ولكن برضو ستيل في بعض الناس بتاخده بكميات كبيره، وممكن كمان يحصل منه ادكشن وكده. عندنا الاوبيود ديت من اكتر الحاجات اللي بتحصل معاها سايد افكتس مشهوره جدا، ان هو بيعمل، طبعا الكلام ده هتاخدوه بالتفصيل في السي ان اس ان شاء الله في سنه ثالثه باذن الله. عندنا بقى الاوبيود دي لما بتشتغل بتعمل لها سايد افكتس مشهوره جدا، منها انها بتعمل انهيبيشن على الريسبيراتوري سنتر، منها انها بتعمل سيفير كونستيبيشن، منها طبعا زي ما قلنا انها ممكن يحصل منها ادكشن. فاحنا عاوزين نعرف بقى الفرق ما بين الكودين والديكستروميثورفان، واللي خلانا نصنع الديكستروميثورفان. عندنا الكودين ده طبعا سنترال انتيتاسيف. طيب عندنا ديكستروميثورفان ده سيلكتيف، يبقى احنا صنعناه علشان هو مور سيلكتيف، صنعناه مور سيلكتيف سنترال انتيتاسيف. النيتشر بتاعت الكودين ده طبعا نيتشرال طبيعي، اما ده سينثيتك ده مصنعينه. عندنا الكودين ليه تاثير انالجيسيك بروبرتيز، ده بقى السايد افكتس بتاعت اللي كانت موجوده هنا قليله جدا، يعني الانالجيسيك بتاعته قليل، كونستيبيشن اقل، الدبريشن على الريسبيراتوري سنتر اقل جدا. فعشان كده هو علاج كويس جدا في لما يتاخد بالجرعه بتاعته المظبوطه. طبعا الادكشن طبعا ان هو يدمن، الكودين ده اللايبيليتي عنده يعني لايبل ان هو يحصل منه ادكشن بسهوله، اما ده لسه ادكتيف، عشان كده ده ماشي موجود دلوقتي. السايد افكتس بيحصل معاه دراوزنس، ويحصل كونستيبيشن، يحصل معاه ادمان وريسبيراتوري ديبريشن زي ما قلنا. عندنا بقى الديكستروميثورفان ده لو اتاخد بجرعات كبيره بيحصل معاه سيديشن ويحصل معاه هالوسينيشن، عشان كده برضو بينضرب. ودلوقتي برضو حتى بيتسحب تقريبا، او يعني ما عادش بيستخدم قد كده الا لو ناس عارفين ان هم بياخدوه تحت استخدام كويس. نستخدم بقى الاعشاب، يعني في الحالات ديت احنا بنستخدم الحاجات اللي فيها اعشاب اكتر علشان موضوع الادكشن ده. خلاص كده يا دكتور احنا عالجنا الدراي كف. طب الويت كف بقى نعمل معاه ايه؟ مش هينفع ندي اي حاجه من الحاجات التانية ديت، لازم ندي حاجه ميوكوليتيك تدوب البلغم ويطلع، او اي حاجه اكسبكتورانت. فايه الفرق ما بينهم وايه الميكانيزم بتاعهم؟ خلينا نشوف مع بعض. عندنا اول حاجه الميوكوليتكس، اي حاجه اخرها ليتك قلنا بتدوب او بتكسر الميوكس. طب دي حاجه بتكسر الميوكس وزود انها بتزود الاماونت بتاعه، يعني مش بتزود الاماونت بتاع الميوكس ولا حاجه، هي جاست انها بتكسر الميوكس ده وبتخليه كده حاجه ثين او حاجه سهله انها تطلع بالسيليا اللي موجوده في البرونكيول. عندنا اشهر 3 حاجات، عندنا برومهيكسين، وهنحط معاه الكربوسيستين، مع ان الكربوسيستين ده اخو الان اسيتايلسيستين، هنعرف ليه دلوقتي. عندنا الامبروكسول، عندنا الان اسيتايلسيستين، دول اشهر 3 حاجات ميوكوليتيك. ومعاهم طبعا الرابع ده اللي احنا قلنا عليه الكربوسيستين. عندنا بقى عاوزين نعرف الميكانيزم بتاع كل واحد فيهم كده ونفهمه كويس، مع ان في الاخر النتيجة واحدة، بس نكون فاهمين كل واحد فيهم بيعمل ايه، لان كل واحد فيهم ليه ميكانيزم غير التاني. عندنا البروموكسين ومعاه الكربوسيستين، انا جبتهم مع بعض عشان لهم نفس الميكانيزم. دول بيروحوا على الجلاندس اللي موجوده في البرونكيولز، وي
يفرزوا مع السكريشنز اللي موجوده هنا. مش هي بتطلع سكريشنز زي ما قلنا، السكريشنز ديت تطلع معاها الماده وتخلي السكريشن دي ثين سكريشن او ثين ميوكس، يعني تخلي الميوكس هنا ثين، خليه كده زي الميه كده، وسهل ان هو يطلع مع الكف، وسهل ان هو يطلع مع السيليا او الاهداب اللي هي موجوده جوه. طيب ايه مشكله البرومهكسين ده؟ مش هو بيخلي الميوكا ثين سكريشن؟ شوفوا بيزعل الاستومك في ايه بقى. دي رسمه الاستومك زعلانه اهو. زعلانه ليه؟ لان الاستومك دي كانت بتحمي نفسها بثيك ميوكس هنا. الميوكس ده طبعا كان بيحمي جدار المعده ان هو يحصل فيه بيبتيك ألسر. زي ما بالظبط نزل مع الجلاند هنا، هيجي مع الجلاندس اللي هي موجوده في الاستومك ويخلي الميوكس اللي هنا ثين ميوكس. فاذا كان هنا في اللنج حاجه كويسه جدا وسهل موضوع الكف او ان الميوكس اللي هنا يخرج، هنا كانت حاجه سيئه بالنسبه لها انها خلت الميوكس اللي هنا ثين، وبالتالي اتش سيل ممكن يخترقه ويجرح الاستومك ويعمل بيبتيك ألسر. عندنا تاني حاجه الامبروكسول. الامبروكسول ده بيروح على الالفيولاي. هنلاقي عندنا في الالفيولاي عندنا في حاجه اسمها تايب 1 نيوموسايت، ودي بتمثل 95% من الخلايا اللي موجوده في الالفيولاي. عندنا تايب 2 نيوموسايتس دي بتمثل 5%. تايب 2 نيوموسايت دي اللي بتصنع السيرفكتانت، ده كلام هيستولوجي. السيرفكتانت ده ايه الوظيفه بتاعته؟ الوظيفه بتاعته ان هو اول حاجه بيقلل التنشن هنا، دي بتكون ماده زيتيه كده بتبطن الالفيولاي، فتمنع ان يحصل كولابس في الالفيولاي ديت، انها بتقلل السيرفيس تنشن، فتخلي دايما الالفيولاي مفتوحه. تاني حاجه لو في اي ميوكس هنا كده، هل هيعرف يلزق من الحاجه السيرفكتنت ده؟ لا مش هيعرف يلزق. يعني السيرفكتنت ده ماده زي الزيت كده، الماده الزيتيه ديت لو في اي موكس مش هيعرف يمسك في الجدار هنا، وبالتالي يخرج بسهوله ولا بصعوبه؟ يخرج بسهوله. فعندنا الامبروكسول ده بيزود السيرفكتنت وبالتالي يخلي الميوكس يخرج بسهوله. عندنا بقى الاناسيتايلسيستين، وده من اشهر الحاجات الفوار اللي المذيب للبلغم، حتى اسمه في الصيدليه اللي هو ان اسيتايلسيستين. عندنا لو بصينا على الميوكس تحت الميكروسكوب هلاقي الميوكس ماسك في بعضه كده، عباره عن جليكوبروتين ماسك في بعضه ببوندز كده، داي سلفايد بوند. الداي سلفايد بوند ديت مخليه الميوكس ده عباره عن كتل كده. لو حد فيكم جاله، طبعا كلنا جالنا كحه قبل كده، لو كانت كحه ببلغم تلاقوا ان انتوا تكحوا ويطلع مره واحده بلغم، كتله بلغم على بعضها كده. اللي بيخليها كتله على بعضها بسبب الداي سلفايد بوند اللي موجوده ما بين الميوكس دي على بعضها. طبعا الميوكس لما يكون كتله على بعضه صعب ان هو يخرج مع بعضه، فلان الستين بيعمل حاجه كويسه جدا، ان هو بيدي اس اتش، هو اس اتش دونر يعني، فيخلي ايه؟ يقوم مكسر البوندز دي. لما يقوم عاطي هنا كده، لو بصينا عاطي هنا اتش وان اتش، فيكسر البوند دي، يكسر البوند دي، يكسر البوند دي، فيخلي الميوكس يفك ويسيب من بعضه، فيسهل عمليه خروج الميوكس. تاني حاجه الاكسبكتورانت، دي حاجه اللي هي طارده للبلغم، دي حاجه بتزود الاماونت بتاعه الميوكس. طبعا كده واحد فيكم اتصدم بقى، ازاي يا دكتور احنا عاوزين نطلع الميوكس نزود الاماونت بتاعته؟ هو بيزود الووتر كونتنت في الميوكس. لو بصيتوا معايا على الرسمه دي كده هتلاقوا عندنا في الجنب هنا في الحته دي كده ميوكس بس لازق في البرونكاي. هل ده هيعرف يخرج مع الكف؟ سهل انه يخرج؟ لا صعب جدا انه يخرج. اما لو بصيتوا على الكتله التانية هنا دي كده هلاقي ان الكتله ديت سهل انها تخرج، اللي هي الكتله الحمراء ديت لما حجمها كبر وبقت كتله على بعضها، وكمان الووتر سكريشن فيها زاد، فبقت سهل انها تخرج. وده كده فكره الاكسبكتورانت، انها بتزود الاماونت بتاعتها، بتزود الووتر اللي فيها، فسهل انها تخرج مع الكف. وعندنا التو اكزامبلز اللي عندنا كطارد للبلغم، بوتاسيوم ايودايد والجوايفينزين، الحاجتين دول بيشتغلوا كاكسبكتورانت. يبقى عندنا الميوكوليتكس او الاكسبكتورانت. الميوكوليتك دي حاجات بتخلي الميوكس سهل وبتساعد الميوكس ان هو يخرج، بس من غير ما تزود الاماونت بتاعته، ويزود انكريزنج اتس اماونت. قلنا عندنا البروموكسين، وقلنا الامبروكزول، وقلنا عندنا الاناسيتايلسيستين والكربوستين، وعرفنا وفهمنا مع بعض الميكانيزم بتاع كل واحد فيهم على حده. قلنا البروموكسين ده بيشتغل على الجلاند وهي لسه بتعمل فورميشن للميوكس، فتخلي الميوكس ثين ميوكس. قلنا مشكلتها انها بتتعب الاستومك. قلنا عندنا الاناسيتايلسيستين ده بيكسر الدايسلفايد بوند فيسهل الموضوع. قلنا الامبروكسول ده بيزود السيرفكتانت، وفهمنا كل واحد فيهم بالميكانيزم بتاعه. عندنا الاكسبكتورانت دي حاجات بتزود الووتر كونتنت، فبتزود الاماونت بتاعه الميوكس. قلنا زي البوتاسيوم ايودايد، وقلنا زي الجوايفينزين.
وطبعا في حاجات تانية. عندنا الاذرز، الميكانيزم بتاعنا قلنا بتزود السكريشن بتاع الميوكس وبتخلي الميوكس حجمه كبير والفيسكوستي بتاعته قليله، فسهل ان احنا نطرده بره الجسم. عندنا الانستاتين ده لو تاخد اي في ده بنستخدمه كانتي دوت للباراسيتامول توكسيستي، ده هنعرفه مع بعض يعني في وقته يعني. بس تعرفوها كده، الناس اللي بتاخد بنادول بجرعه كبيره في حسب التوكسيستي منها الجرعه بتاعتها بتاخد انستاتين، ده الانتي دوت اللي بتمنع او بتعالج التوكسيستي. عندنا بقى كومباريزون ما بين الدراي كاف، الدراج يوزد ان دراي كاف، والدراج يوزد ان برودكتيف كاف. عندنا حالات الدراي كاف، هنا احنا عاوزين نوقف الكاف ريفلكس انه ملهوش لازمه في الحاله دي، زي حالات الفرنجايتس او الفيرال انفكشن او حالات الالرجي او حالات السموكينج او حالات الاسيد ريفلكس، زي قلنا حالات الجرد، او حالات الناس اللي بتاخد دراي كاف اللي بيحصل لها دراي كاف بسبب الايس انهبيتور اللي هي بتاخده في ادويه الضغط يعني، زي ما هتاخدوها ان شاء الله في السنه التانية. كل الحالات ديت هنا مفيش اي سكريشنز عشان تطلع اصلا، فانا اوقفها سنترالي. وعرفنا الحاجات اللي هي انتي تصفز. عندنا الحاجات بقى البروتكتيف كاف، احنا هنا بنساعد الريسبيراتوري سكريشنز انها تخرج بره الجسم، وانها تخرج بره البرونكاي عشان ننظف البرونكاي من السكريشنز دي. فعندنا قلنا زي في حالات الكرونيك ريسبيراتوري ديزيزز او الكرونيك ساينوسايتس او حتى في الاوتيتس ميديا، الحالات دي كلها بيكون فيها سكريشنز، بتكون 6 سكريشن، فاحنا ندوبها ونخليها تخرج، فنساعد الجسم ان احنا نطرد السكريشنز ديت في التريتمنت. عندنا بقى البلمونري كومبليكيشن زي حالات البوست اوبراتيف والبوست تروماتيك. طبعا البوست اوبراتيف هنا في بالعمليات بنبقوا حاطين اندوتراكيال تيوب، فلما نشيلها بيحصل اريتيشن، فالاريتيشن ده يزود السكريشن، فبالتالي احنا بعد العمليات نحب على طول ان احنا ندي حاجه ميوكوليتك علشان تدوي البلغم، علشان بعد العملية ما يكحش كتير البيشنت. وبكده نكون خلصنا موضوع الكف. قلنا عندنا الفارماكولوجي اوف كف، عرفنا الكف يعني ايه، قلنا ان هو بروتكتيف ريفلكس، وقلنا اللي هو سيمتوم وليس كوز، فلازم نعالج الكوز. وقلنا عرفنا الكف ريفلكس بيشتغل ازاي، وعرفنا الكوزز بتاعته، قلنا نعالج الكوزز فغالبا الكف هتقف. وعرفنا كمان ان انواع الكف، قلنا في دراي كف بنستخدم معاه الانتي تصف، وقلنا الويت كف بنستخدم معاه الاكسبكتورانت والميوكوليتيك. قلنا عندنا الانتي تصف في حاجات بتشتغل بريفرال على الريسبتور، بتهدي الريسبتور زي الستيم انهاليشن والبنزويت والحاجات الديمولسنت اللي هي الملطفات. عندنا حاجات بتشتغل سنتر زي الاوبيويد، بس ما عندناش بنستخدمها علشان عندها 3 مشاكل: بتوقف الريسبيراتوري سنتر، تاني حاجة بتعمل كونستيبيشن، تالت حاجة بيحصل منها ادكشن. جينا مطلعين بقى ايزومر مصنعين اللي هو ديكستروميثورفان، وقارنا ما بينهم، عرفنا الديكستروميثورفان ده هو اللي بيستخدم حاليا، وقلنا اللي هو ليس انرجيزك، ليس كونستيبيشن، وليس ريسبيراتوري ديبريشن، ولكنه في الحالات اللي لما بتاخد بجرعات كبيره بيحصل منه سيديشن وهلوسينيشن. عرفنا الميكوليتيك والاكسبكتورانت، والميكوليتيك عرفنا البروميكسال والامبروكسول والاناسيتالسيستين، وعرفنا الميكانيزم وفهمنا كل الميكانيزم بتاع كل واحده فيهم. وان الحاجات دي جاست انها بتدوب البلغم مش بتزود الحجم بتاعه، اما الحاجات دي بتزود الووتر اللي هي طارد البلغم، بتزود الووتر كونتنت فتزود حجمه، فتسهل ان مع الكف يخرج، لان هو لو كان لازق في الوول مش هيخرج زي ما فهمنا مع بعض. قلنا زي البوتاسيوم ايودايد وزي الجوايفينيزين. والجوايفينيزين ديت من ضمن الحاجات النباتات يعني اللي ممكن يكون موجود فيها الماده ديت، اللي هي ورق الجوافه. عشان كده في ناس اللي بتروح للعطار حاجه للكحه بيقول له خد ورق جوافه وغليه، فده من ضمن الحاجات ماده شبيهه ليها بتكون موجوده في ورق الجوافه. وعرفنا بقى الكومباريزون ما بين الدراي كاف والبروتكتيف كاف، وعرفنا من هنا مستخدم ده ليه وهنا مستخدم ده ليه. وبكده نكون خلصنا موضوع الكف. بعد كده عندنا فارماكولوجي اوف تيبركلوزيس او التي بي. ناخد نظرة عامة كده عن التي بي وبعد كده نرجع للموضوع بتاعنا. عندنا حوالي 2 بليونز حوالين العالم، اكتر من ربع العالم متصابين بالمايكو بكتيريم تيوبركلوزيس او التي بي. بالرغم ان معظم يعني عدد كبير جدا من الناس عندهم التي بي ده، الا ان معظمهم اسيمتوماتيك ومش بيعاني من اي اعراض. وده بنقول عليه ليتنت انفكشن، لان الاميون سيستم بتاع معظم الناس بيحبس التي بي وبيسيطر عليه، وبالتالي التي بي في الحالة دي مش بيظهر معاه اي سيمتومز او اي مشاكل. لو حصل مشاكل في الاميون سيستم بسبب ايدز او الاولد ايج، الاميون سيستم بيبدا يضعف، وبالتالي التي بي يبدا يتحرر ويبدا يكون اكتف في الحاله دي، ويعمل مشاكل كتير بقى طبعا منها زي ما اخدته في المايكرو وغيره، يعمل بقى فيفر ويعمل كاشيكسا ويعمل مشاكل كتير جدا على اللنج.
ده كده رسم التي بي. البكتيريا ديت عندنا هي روت شيب، وهي بتحتاج اكسجين، عشان كده بتكون موجودة فين؟ موجودة في اللنج. لو بصينا على السيل وول بتاعها لقينا السيل وول ده واكسي، وفي مادة مايكوليك اسيد، ودي مادة موجودة في التي بي بس، اللي هو مايكوليك اسيد ده، وهي عشان كده اسيد فاست، ولما بتتصبغ بصبغة الزيل نيلسون بتبان حمرا كده. ديت التي بي كده شكل التي بي تحت الميكروسكوب. عندنا التي بي ده بيدخل للجسم ازاي؟ عن طريق الريسبيريشن، يدخل عن طريق النفس، يمشي في البرونكاي. بس طبيعي ان معظم البكتيريا بتلزق في الميوكس اللي بيكون موجود هنا، وبالتالي تطلع بره الجسم، وده بيحصل معاها كف، فكده تطلع بره الجسم، فلا تلزق في الميوكس اللي هنا وتخرج بره الجسم. ولكن بقى التي بي ده بكتيريا خبيثة جدا، بتعرف تهرب من الميوكس الموجود هنا ده، وتبدأ تدخل اللنج. لما تدخل اللنج توصل للميكروفاج تبتلعها. الميكروفاج بقى دي لما تبلع اي بكتيريا، طبيعي انها لما بتبلعها بتطلع عليها اللايسوزومز اللي موجوده فيها، وبالتالي كده حصل لها كده، يعني اتبلعت اهي اللايسوزوم بقى اللي هنا، يحصل فيوجن وتقوم مسيحه البكتيريا دي وقتلها ونتخلص منها. التي بي بقى بيعمل ايه؟ بيمنع عمليه الفيوجن دي، ما يخليش اللايسوزوم يمسك في الفاجوسوم اللي هنا ده، وبالتالي البكتيريا تريزيست الفاجوسيتك اكشن، في الحاله ديت تتكاثر كمان. فزي ما انتم شايفين التي بي ده منتشر جدا، وبكتيريا خبيثة جدا، وبتريزيست الاميون سيستم، وبالتالي اذا كان الاميون سيستم قوي جدا بيقتلها، والا لو ما كانش قوي بيعمل فايبروزس حوالين التي بي علشان يعزله بعيد ان هو ويمنعه من الانتشار في البودي. عندنا التي بي ده very slowly growing organism، بطيء جدا في النمو، ومش بيطلع ولا توكسينز ولا بيطلع اي حاجة، ولكن هو بيستفز الاميون سيستم، والاميون سيستم هو اللي بيبدأ يعمل ديستركشن في المكان وكده. طبعا التي بي ده بيريزيست معظم الادويه، وكمان لو في اي دواء بيأثر عليه لو اتاخد لوحده الدواء ده بيحصل منه ريزيستنس وبيقاومه بعد فتره. ليه التي بي بيريزيست الادويه؟ عندنا اول حاجه قلنا ان عنده سيل وول، واكسي سيل وول، ده امبريمبابل، ان اي دراج يدخل ليه جوه ويأثر عليه. مش كده بس، اي حاجه تدخل جوه عنده ريفلكس بامب، يعني الدواء يدخل يقوم هو طرده بره البكتيريا مره تانية، يعني يدخل له جوه يجي جاي عامل بامب طرده بره قبل ما يأثر عليه وقبل ما يموته. مش كده وبس، كمان التي بي ده بيدخل جوه الخلايا بتاعه جسمنا، فيهرب من المناعة إلى داخل الخلايا. كل الحاجات ديت بتخليه إن هو very resistant لمعظم الأنتي بكتيريال دراجز. طيب علشان أتعامل مع الريزيستنت القوية بتاعتي دي أعمل إيه؟ أول حاجة أعمل كومباينيشن، طبعا أي حاجة عشان أمنع ريزيستنت أدي كومباينيشن، أدي أكتر من دراج مع بعض، وكمان أدي الدراج فور لونج ديوريشن even months، ممكن يمشي سنين على الأنتي بكتيريال أو أنتي تيوبركلوزيس. عندنا الانتي تيوبركلوز دراج، طبعا ده حاجه بتصيب الريسبيراتوري، فهي ريسبي. عندنا الريفامبين، عندنا ايثامبيوتول، عندنا ستريبتومايسين، عندنا البي بيرازيناميد، وعندنا طبعا الايزونايزايد، ده اشهر حاجه ضد التي بي، ودي كل ده بيكون فيرست لاين دراج. لو طبعا الادويه دي فشلت في الموضوع بنبدا نستخدم ادويه تانية معاها، زي ايثوناميد وكانامايسين، وعندنا بقى عيلة سيبروفلوكساسين وسيبرومايسين وسايكلوسيرين، كل حاجة بحرف السي اهو. طبعا احنا قلنا ستريبتومايسين، هنا خدنا معاها الكانامايسين والسيبرومايسين، وعندنا كمان الاميكين، وعندنا كمان الامينو سالسيليت. كل الادويه دي سكند لاين دراجز، يبقى عندنا الريسبي ده فيرست لاين دراجز، والتانية ده سكند لاين دراجز. من دول نعرف طبعا الريسبي دول نعرفهم كويس، الفيرست لاين اللي هو ريفامبين، ايثامبيوتول، ستريبتومايسين، بيرازيناميد، وعندنا ايزونايزايد او اي ان اتش، ده اختصاره، وده اختصار مشهور جدا بنستخدم، هتلاقوا هيقابلكم كتير يعني فتعرفوا اللي هو بتاع الايزونايزايد. عندنا ده الايثوناميد، وعندنا كانامايسين، وعندنا سيبروفلوكساسين وسيبرومايسين، وعندنا سايكلوسيرين واميكين، وعندنا الامينو ساليسيليت او الامينو ساليسيليك. عندنا ده كده فيرست لاين، وعندنا السكند لاين دراجز. عندنا بقى بعمل كومباينيشن ازاي؟ بدي الايزونازايد مع ريفامبين، دول اللي هما كفيرست لاين، بديه لمده شهرين، وبعد كده ادي انترفال كده بسيطه، وبعد كده يمشي عليه لمده 6 شهور، فيكون المحصله 8 شهور بياخد الادويه دي.
في ريزيستنت كيزز كمان، يعني بعد ده ممكن يحصل ريزيستنت، ممكن يحصل ريزيستنت. ففي الحاله دي بنبدا نزود كمان دوايين معاهم، بنزود البيرازيناميد والايثامبيوتول لمدة شهرين، وبعد كده ادي الايزونازيد والريفامبين لمدة 6 شهور لوحدهم، يبقى كده الجرعة كاملة لمدة 8 شهور. لو كمان ممكن دي استراتيجية، ممكن استراتيجية تانية ادي الايزونازيد والريفامبين وادي معاهم بيرازيناميد وادي معاه الستريبتومايسين اي ام. في الحاله ديت بنديه لمده شهرين برضو، وبعد كده ادي الايزونازيد والريفامبين لمده 6 شهور، وفي الحاله دي اتاخد كده لمده 8 شهور. يبقى عندنا اول حاجه ده الموست كومون، معظم الحالات بتخف بالموضوع ده. لو حصل ريزيستنت اخد استراتيجيه من دول، ازود عليهم الاثنين دول او الاثنين دول. طيب في الحالة ديت برضو كل الحالات بيمشي المدة أول شهرين وبعد كده 6 شهور، ده برضو أول شهرين وبعد كده 6 شهور، علشان يكون التوتال في الآخر في كل الحالات 8 شهور علاج. ممكن بقى في حالات نستخدمها ككيمو بروفلاكسس، يعني الوقاية خير من العلاج. لو مثلا الأطباء أو التمريض بيتعاملوا مع أي حد عنده الحاجة دي، طبعا الناس دي هايلي انفكشوس، ممكن يعدوا أي حد وكده، فممكن ياخدوا الدواء ده ك بروفلاكسس. ياخدوا مين؟ اشهر واحد الايزونيازايد، وده اكتر حاجه سبيسيفيك لمين؟ للتي بي، ياخدوه لمده 6 شهور. هنبدا نتكلم عن الايزونيازايد باعتباره الموست اكتيف دراج والموست وايدلي يوزد. بنستخدمه في حالات الكيمو بروفلاكسس، وبنستخدمه مع كل الحالات، سواء الحالات المايد او حالات الريزيستنس، في كل الحالات بنستخدم معاها الايزونيازايد. الميكانيزم بتاعه ايه بقى؟ هو بيعمل انهيبيشن على تصنيع الميكوليك اسيد. ايه الميكوليك اسيد ده؟ طبعا زي ما قلنا الميكوليك اسيد ده موجود في السيل وول، ده موجود في السيل وول بتاع التي بي، وبالتالي لما اقلل الميكوليك اسيد ده كده بوظت السيل وول، وبالتالي التي بي يموت في الحاله دي. يبقى قلنا الميكوليك اسيد ده بيقلل، او ده بيدخل في تصنيع السيل وول، وبالتالي في الحاله دي كده اموت التي بي. عندنا الريزيستنس بتاعته، ده طبعا ممكن يحصل معاه ريزيستنت بسرعه جدا لو اتاخد لوحده، اللي هو الايزونازيد ده. مشكلته ايه؟ مشكلته ان هو بيحصل معاه بريفرال نيورايتس، ويحصل معاه مشاكل على النيرفات واوبتيك نيورايتس. ففي الحاله ديت بندي معاه كابروفلاكسس كده من البدايه فيتامين بي 6. الفيتامين بي 6 عشان يمنع البريفرال نيورايتس والاوبتيك نيورايتس اللي بتحصل معاه. وبالتالي طبعا عشان نعالج موضوع الريزيستنس اللي بتحصل معاه بنستخدم معاه طبعا كومباينيشن على طول، مش بنستخدمه لوحده الا في حالات البروفلاكسس كوقايه. طبعا هو نارو سبيكترم بكتيريسايدال، هو بيشتغل بس على التي بي، وبالتالي هو بيقتل التي بي بس. طبعا قلنا كلمه سايدال في اي حاجه يعني بتقتل البكتيريا، اما ستاتيك دي بتوقف نمو او الريبليكيشن بتاع البكتيريا. عندنا ايزونازيد ده برودراج، يعني هو في حد ذاته كده ان اكتيف. لما بيوصل للبكتيريا والبكتيريا تاخده التي بي، في انزيم معين في البكتيريا اللي هو الكاتاليز بيروكسيديز، اللي هو كاتاليز بيروكسيديز ده بيعمل له اكتيفيشن، فهي بتعمل اكتيفيشن للدراج بنفسها. يعني التي بي تعمل اكتيفيشن للايزونازيد فيموتها او يوقف تصنيع مين؟ الميكوليك اسيد. وقلنا ده اللي كده بالتالي السيل وول كده هيبوظ، وبالتالي التي بي في الحاله ديت تموت، وعشان كده قلنا عليه ان هو بكتيري سايدال. طبعا هو ويل ابزوربد فروم جي اي تي، بيمتص كويس جدا، والديستريبيوشن بتاعه عالي، بيوصل لكل الكومبارتمنت اللي في الجسم، انتراسيلولار وسي اس اف، وكمان بيوصل للنيكروتيك ماتيريال. عندنا الايزونازيد بيقتل البكتيريا سواء اكسترا او انتراسيلولار، سواء كانت بره او جوه الخلايا بتاعت جسمنا. الميتابوليزم بتاعه بيتم عن طريق الاسيتايليشن، طبعا باي ان اسيتايل ترانسفيريز انزيم، والاسيتايليشن ده بيحصل في الليفر. الاكسكريشن بتاعه بيتم عن طريق اليورين. لو حصل منه توكسيستي قلنا طبعا اول حاجه نتكلم عنها ان هو نيوروتوكسيستي، قلنا بيحصل معاه بريفرال نيورايتس وايبتيك نيورايتس، وقلنا في الحاله دي بندي معاه فيتامين بي 6 علشان امنع النيورايتس او المشاكل اللي بتحصل على الاعصاب. ممكن يحصل معاه كونفولجن، ممكن يحصل معاه هيموليتيك انيميا، ده خصوصا في الحالات اللي هم الناس اللي عندهم فافيزم، اللي هو بنقول عليه ده الفول، يعني ان الناس دي لما بتاخد اي حاجه فيها اوكسيدانت زي الفول واي حاجه من ديت فبيحصل لهم طبعا هيموليتيك انيميا، الار بي سيز بتاعتهم بتتكسر. ممكن يحصل منه الرجيك رياكشن، ده زي اي دراج عادي. وطبعا ممكن يحصل معاه بقى حاجه مميزه ليه، اللي هو السيستميك لوبس او الروماتويد ارثرايتس. ممكن هو الايزونازيد من الحاجات اللي بتانديوس السيستميك لوبس والروماتويد ارثرايتس. طبعا السيستميك لوبس ده اللي هو مرض الذئبه الحمراء، بيبقى ناس عندهم فلاشنج كده، بيبقى عندهم راش على السكين اللي موجود في الفيس.
والروماتويد ارثرايتس. الحاجات دي هتاخدوها كويس جدا بالتفصيل في البطنه، وكمان هتتعرضوا لها في الباثولوجي، هتتعرضوا لها كتير. الامراض دي من الحاجات المشهوره جدا، بتبقى سببها اوتو اميون ديزيز يعني. فهو بيعزز ال ان ال البرزنتيشن بتاع السيستميك لوبس والروماتويد ارثرايتس. يبقى كده عندنا اول حاجه اتكلمنا عنها اللي هو ايزونازايد. قلنا الايزونازايد ده الموست اكتيف والموست وايدلي يوزد. قلنا بيشتغل بيعمل انهبيشن على الميكوليك اسيد، وبالتالي ده اسينشال للسيل وول، وبالتالي هو بيشتغل كبكتيريسايدال. المشاكل بتاعته انه يحصل معاه ريزيستنت، فبستخدم معاه كومباينيشن. بيحصل معاه مشاكل على النيرفات، فبستخدم معاه فيتامين بي 6. قلنا هو نارو سبيكترم، بيشتغل بس بيقتل التي بي، لان الميكوليك اسيد ده موجود في التي بي بس. قلنا الفارماكوكاينيتكس بتاعته هو برو دراج، بيحصل له اكتيفيشن في التي بي نفسه عن طريق الكاتاليز بيروكسيديز انزيم، فده بيعمل له اكتيفيشن، وبالتالي يقوم وقف تصنيع السيل وول. بيمتص من جي اي تي وايلي ديستريبيوتد، وبيقتل البكتيريا سواء اكسترا سيلولار انترا سيلولار. بيحصل له ايسيتايليشن في الليفر، وبيحصل له اكسكريشن عن طريق اليورين، وعرفنا السايد افكتس بتاعته. عندنا تاني حاجة الريفامبسين. عندنا الريفامبسين ده بكتيريسايدر برضو، بيقتل التي بي، بيعمل انهبيشن على الدي ان بوليميريز، وبالتالي بيعمل سبريشن للار ان اي سينثيسيس، ما بيصنعش الار ان اي، وبالتالي كده مش هيحصل ريبليكيشن، وكمان يقتل التي بي. الفارماكوكينيتكس بتاعته هو بيحصل له ابزوربشن كويس جدا من الجي اي تي، والديستريبيوشن بتاعه عالي جدا لدرجه انه بيوصل برضو للسي اس اف زيه زي الايزونايزايد. وبيحصل منه انتيرو هيباتيك سيركوليشن، يعني اول يعني بيحصل له اكسكريشن، والجي تي يمتصه مره تانية ويدخل للسيركيلاتري او البلاد مره تانية، بيحصل له دي اسيتايليشن في الليفر. الفكره بقى بتاعته وسايد افكت مشهور جدا فيه ان هو بيعمل اورنج ريد للتيشو واليورين خصوصا. ليه مهم جدا ان احنا نعرف الحاجه ديت على الريفامبسين؟ اللي هو بيعمل بالار ريفامبسين بيعمل ريد يورين، يبقى الريفامبسين بيعمل اورنج ريد يورين. ليه الحاجه ديت؟ لان السايد افكت ده لو احنا ما نبهناش عنه، البيشنت لما ياخده وبعد كده يجي يعمل يورينيشن يلاقي اليورين لونه ريد، فممكن يتخض ويفكر ان هو حصل له حاجه، او ان ده بلاد او كده. فاحنا لو عرفنا البيشنت، ودي من الحاجات اللي قلنا بنكسب بيها ثقه البيشنت اللي معانا، نقول له ان السايد افكت، فلما يشوف السايد افكت اللي احنا قلنا له عليه فيثق فينا اكتر، ويقول ده الدكتور ده فاهم. ففي الحاله ديت احنا ناخد بالنا الريفامبسين بيعمل ريد يورين، وكمان بيعمل ريد سكريشنز عموما. بينزل قلنا في اليورين، وكمان بينزل في الفيسز. من ضمن الفارماكوكينيتكس بتاعته اللي هو هيباتيك ميكروزومال انزيم انديوسر، ان هو بيحفز الهيباتيك ميكروزومال انزيم، وبالتالي ممكن يحصل معاه دراج انتر اكشن زي ما شرحناها المحاضره اللي فاتت. اي حاجه بتاثر على الهيباتيك ميكروزومال انزيم، لو زودت الهيباتيك ميكروزومال انزيم فهتكسر الادويه التانية بسرعه، وبالتالي الاكشن بتاعها هيضعف. ولو هبطت الهيباتيك ميكروزومال انزيم بالتالي مش هتكسر الدراج بسرعه، بل هيبدا الدراج ده يتراكم في الدم، وممكن يحصل منه توكسيستي. ايه بقى اليوزز بتاعه الريفامبسين؟ ممكن نستخدمه في علاج التي بي طبعا ككومباينيشن مع الايزونايزايد. ممكن نستخدمه بروفلاكسس من مننجوكوكال مننجايتس. ممكن نستخدمه في حالات الليبروسي مع الدابسون. طيب بقى كده الحاجه اللي نركز عليها ان احنا بنستخدمه مع الايزونازيد في علاج التي بي، وممكن كمان نستخدمه في حالات المننجاسيس كبروفلاكسس، وحالات الليبروسي اللي بعربي يعني اللي هو الجذام يعني. عندنا بقى التوكسيستي بتاعته، ممكن يحصل معاه بقى حاجات زي النوزيا وفوميتنج، ودي ممكن تحصل مع اي دراج. ممكن يحصل مع سينس هيديك ونوزيا واتاكسيا. ممكن يحصل معاه هايبر سنسيتيفيتي سكير راش. ممكن يحصل معاه فلو لايك سيمتومز. وقلنا هو هيباتيك ميكروزومال انزيم انديوسر، وبالتالي بالتالي في الحاله ديت هيقلل الهاف لايفز بتاعه الاذر دراج، لان قلنا الانزيم هتكسر الدراجز التانية بسرعه، فبالتالي تركيزها هيقل بسرعه في البلد، فالاكشن بتاعها هيكون اقل. ممكن يحصل معاه هيباتو توكسيستي. عندنا بعد كده الليثامبيوتول ده بكتيريوستاتيك. يعني ستاتيك يعني بيوقف الريبليكيشن، بيمنع ان التي بي يعني يحصل منه ريبليكيشنز كتير. سواء طبعا بيشتغل سواء انترا سيلولار او اكسترا سيلولار. مشكله الايثامبيوتول ان هو بيأثر على النظر، ان هو بيعمل اوبتيك نيورايتس، بس ديت الحمد لله ريفيرسبل، فعشان كده بيقلل الفيجوال اكيوتي. بس ريفيرسبل يعني ايه؟ بعد ما نوقف العلاج النظر بيبدأ يتحسن مره تانية. ممكن يعمل كالر بلايندنس اللي هو عمل الوان، خصوصا ما بين اللونين الريد والجرين.
ممكن يعمل جي اي تي ديستربنس. كل دي مشاكل ممكن كسايد افكتس تظهر للإيثامبيوتول. عندنا اخر حاجه معانا بيرازيناميد، ده بكتيريسايدال بيقتل التي بي، بس بيشتغل انترا سيلولار بس، يعني لو التي بي موجود جوه الخلايا، اما لو اكسترا سيلولار مش هيقدر يشتغل عليه ولا يقدر يموته. عشان كده طبعا قلنا كل حاجه فيها ميزه، فبندي الكومباينيشن كله على بعضه، فده يقتل انترا سيلولار وده يشتغل على اكسترا سيلولار، كل واحد فيهم يشتغل بميكانيزم غير التاني، ما يحصلش ريزيستنس ونقضي على التي بي. وكمان بنستخدمه لفتره طويله جدا. هو بيحتاج لاسيدك بي اتش شويه علشان يحصل له ابزوربشن، ولو اتاخد لوحده طبعا هيحصل منه ريزيستنت بسرعه جدا. الميكانيزم اوف اكشن يعني مش واضح بالظبط، بس غالبا بيعمل انهيبيشن على السيل وول او على الوول سينثيسيس زيه زي الايزونايزايد. بيتاخد اورالي، وبس الديستريبيوشن بتاعه اي نعم هو عالي بس مش زي الايزونايزايد. ممكن بقى الادفيرس رياكشنز بتاعته نركز ان هو بيحصل معاه هايبر يوريسيميا، يعني بيزود اليوريك اسيد في الدم، ممكن يعمل بريسبتيشن للجوت، وممكن يحصل معاه هيباتوتوكسيستي، وممكن يحصل معاه نوزيا فوميتنج، وكمان يحصل معاه دراج فيفر ان هو يزود الحراره بتاعه الجسم شويه. طبعا الجوت ده اللي هو النقرس، طبعا هو هايبر يوريسيميا ممكن يؤدي الى نقرس. ففي الحالة دي سايد افكت مشهور جدا لبيريزيناميد. عندنا بقى كده نكون خلصنا التي بي، فنعمل كراش ريفيجن كده على التي بي. قلنا التي بي ده اورجانيزم رزل جدا، بيقدر يهرب من الميوكس اللي موجود في البرونكاي، وبالتالي كمان بيريزيست الاميون سيستم بتاعنا، وهو فيري سلولي جروينج، يعني هو بيبدا مع انه ضعيف جدا ولا بيطلع توكسيك ولا بيطلع اي حاجه، ولكن فيري ريزيستنت، بيحصل مقاوم جدا للادويه، حتى لو اتاخد معاه اي دراج سنجل دراج يعمل له ريزيستنت بسرعه جدا. قلنا ليه ريزيستنت؟ هو فيري ريزيستنت. قلت اول حاجه ان هو عنده سيل وول في ليبيد، وبالتالي امبرميبل لان اي حاجه تدخل. تاني حاجه لو حاجه دخلت هتطلعه بسهوله، هيحصل اي فلكس يطرده بره الخليه بتاعته. وكمان قلنا اللي هو بيدخل جوه السيل بتاعه الجسم بتاعنا انترا سيلولار. قلنا علشان امنع الريزيستنت بدي كومباينيشن وبدي فور لونج ديوريشن، وعرفنا الفيرست لاين وعرفنا السكند لاين. وقلنا الكومباينيشن اول حاجه في الحالات الكومن ايزونازاد مع ريفامبين، وده لمده شهرين، وبعد كده ادي كمان لمده 6 شهور عشان يكون التوتال 8 شهور. في حالات الريزيستنت الايزونازاد مع ريفامبين بدي معاه بايرزيناميد وسيمبيوتول فور 2 مانثس، وبعد كده ادي الايزونازاد مع ريفامبين لمده 6 شهور. او ممكن ادي الايزونازاد والريفامبين او ريفامبيسين الاثنين صح، والبايريزيناميد بدي معاه ستريبتومايسين اي ام لمده شهرين، وبعد كده كان بالايزونازاد والريفامبين لمده 6 شهور عشان يكون التوتال في كل الحالات 8 شهور. وقلنا ككيموفلاكسس استخدم الايزونايزايد. عرفنا الايزونازاد ده بيشتغل على المايكوليك اسيد، وقلنا بالتالي كده هيأثر على الفورميشن بتاع السيل وول، وبالتالي هو بيشتغل كبكتيريسايدال. وقلنا علشان يشتغل هو برودراج يعني ان اكتيف، يوصل للتي بي يدخل جواه، نلاقي في التي بي بقى هو اللي يعني يعمل له اكتيفيشن بنفسه عن طريق الكاتاليز بيروكسيديز، يعمل له اكتيفيشن ويقوم عامل انهيبيشن على السيل وول فيموت التي بي. قلنا بيشتغل اكسترا سيلولر وانترا سيلولر، وبيحصل له اسيتايليشن في الليفر وينزل في اليورين. قلنا المشاكل بتاعته اشهر حاجه بتحصل معاه اللي هو البيرفرال نيورايتس واوبتيك نيورايتس، عشان كده باخد معاه الفيتامين بي 6. ممكن يحصل معاه سيستميك لوبس وروماتويد ارثرايتس، مشاكل اوتو اميون. عندنا ريفامبين او ريفامبيسين، ده بكتيريسايدال بيعمل انهبيشن على الدي ان اي بوليميريز، وبالتالي بيمنع الار ان اي سينثيسيس، فبالتالي يقتل البكتيريا. ما ننساش ان هو بيعمل اورنج ريد كلر في اليورين، وبنستخدمه مع التي بي طبعا. ففي حالات التي بي مع الايزونازايد، وبستخدمه كبروفلاكسس مع المنينجوكوكال منينجايتس، بنستخدمه في حالات الليبروسي. المشاكل بتاعته ما ننساش ان هو هيباتيك ميكروزومال انزيم انديوسر، فبيقلل الهاف لايف بتاعت الاذر دراجز لانه بيزود الميتابوليزم بتاعها، بيكسرها بسرعه يعني. عندنا الايسامبيوتول ده بيعمل ستاتيك، ايسامبيوتول ستاتيك بيوقف الريبليكيشن بتاع التي بي. مشاكل ان هو بيأثر على النظر، سواء بيعمل اوبتيك نيورايتس بس الحمد لله ريفرسبل، وبيعمل كلر بلايندنس، عمى الوان ما بين الريد والجرين. عندنا اخر حاجه
بايريزيناميد ده بكتيريسايدال، بيشتغل بنفس الميكانيزم او بيأثر برضو على السيل وول سينثيسيس، بيتاخد اورالي، وبرضو ليه برود ديستريبيوشن، بس بيشتغل انترا سيلولار بس، فمش بيوصل للاكسترا سيلولار. وقلنا ما ننساش انه بيحصل معاه هايبريوريسيميا، وبالتالي بيريسبتيت الجوت اللي هو ده النقرس. وكده نكون خلصنا محاضرة النهاردة، اتمنى تكونوا استوعبتوها وفهمتوها كويس. وكده نكون خلصنا الفارما بتاعة مديول الريسبيراتوري. لو حد عنده اي مشكلة يكلمني وان شاء الله نوضحها له، ولو في اي سؤال ممكن تسألوه على الجروب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.